خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو اليوم ان شاء الله في الدرني بارتي ولا الكاتريان بارتي تاع لا كونطابيليتي دي سوسيتي. واليوم ان شاء الله رانا غادي نشوفو لا ديزوليسيون دي ليكيداسيون دي سوسيتي، ونبداو بركة على بركة الله. بسم الله. بون لو تيتر راه باين لا ديزوليسيون ليكيداسيون دي سوسيتي، حل وتصفية المؤسسات. لا ديزوليسيون دي سوسيتي غادي نقرا لكم بعد نفهمكم بالتيتر، نقرا لكم بالارتيكل ان شاء الله دوك نفهمكم. لا ديزوليسيون دي سوسيتي، عندنا لي كوز دو لا ديزوليسيون. Cause qui nulle à toutes les sociétés. Dissolution statutaire lorsque le contrat de la société arrive à son terme. Dissolution des faits de la réalisation de l'objet de la société. Dissolution volontaire de tous les associés. Dissolution judiciaire prononcée par un jugement du tribunal. بون هنايا هاد الاسباب المشتركه اللي في حل كاع المؤسسات. عندنا السبب الاول وهو نهايه تاع الكونترا. الكونترا كيتكمل اللي تكون في الستاتي، وراه شفناها حنا في لارتيكل تاع الستاتي راه محدد ما تزاوجش 99 سنه. ودي فوا هما يحدوا في كونترا، يحدوا لا ديري تاعها. كي تكمل لا ديري تاعها اوتوماتيكمون راه غادي تنحل. السبب الثاني هنايا لا ديزوليسيون دي في دو لا رياليزاسيون دو لوبجي دو لا سوسيتي. هنايا في حالة ما الشريك خرج عن الالتزامات تاعه في الستاتي يقدروا يحلوا هاد الشركة. والسبب الثالث لا ديزوليسيون فولونتير دو تو لي زاسوسي. هنايا اذا الشركاء قرروا هما قرروا محو الاراده تاعهم باش يحلوا هاد الشركة يحلوها. وعندنا لا ديزوليسيون جيديسيير برونونسي بار ان جيجمون دي تريبيونال. وهنا في حالة إذا جا قرار ولا حكم صدر من المحكمة باش يحل هاد الشركة، هنا الشركة اوتوماتيكمون رايحة تنحل. بون غادي نشوفو لي كوز تاع لي سوسيتي دو بيرسون. عندنا سيسيون دو لوكال كوميرسيال، لانترديكسيون ولا لو ديسي، لا فايت دان اسوسي ميتون فان à la société sauf clause statutaire prévoyant la continuation de la société avec les associés non touchés. بون هنا في المؤسسات ذات اشخاص ولا ذات اشخاص الاساسي ولا المهم الحل تاعها سوا الى باع اللوكال كوميرسيال نباع، ولا وقع حجز ولا حجر ولا حجز كما يقولوا باللغه العربيه من طرف المحكمه على واحد احد من الشركاء ولا الوفاه تاعه ولا دفع فايد. اذا ما كانتش محدده في الستاتي يقدروا يكملوا لي زاسوسي بلا ما اذا ما كانوش هما اللي متوشين. هنا اذا كانت محدده هنا في الستاتي باللي ستاتيتير بريفايون لا كونتينياسيون دو لا سوسيتي افيك لي زاسوسي نون توشي، اذا تقدر تكمل المؤسسه. بصح اذا كانت ما كانتش محدده هنا تنحل المؤسسه. وعندنا لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي صار ولا الار ولا المهم. لا ديزوليسيون peut être prononcée si le nombre des associés dépasse les 50 sans qu'il y a transformation en société SPA. Dissolution des faits des pertes importantes, le montant du capital propre devient inférieur au capital minimal, lequel capital n'ayant pas été reconstitué dans le délai d'un an. بون هنايا مؤسسة ذات مسؤولية محدودة تنحل إلى لي زاسوسي فاتو. كنا شفناها في لاكرياسيون تاعها والدوكراني دايرها لكم هنايا اللي تكلم عليها. إلى فات العدد تاعها 50، هي العدد تاعها محدد من 1 حتى 50، وإذا كان محدد من قبل من 1 حتى 20 بصح كي يبدلوا القانون ها هو الدوكراني دايرها لكم هنا بدلوها نورمالمون في 2015 تبدل ولا دوك العدد تاعها محدد 50. الا فاتت 50 عندها عام باش تولي اس بي ولا ينقصوا لي زاسوسي. اذا في هذه الحاله الا ما ولاش فاتت عام وما فاتش لاش ما ولاتش اس بي ما داروش الشونجمون تاع لا فورم جيريديك تاعها من الصار للاس بي ولا ما نقصوش الشركاء غادي تنحل اوتوماتيكمون. والحاله الثانيه اذا كلات 3/4 لو ان كار من الكابيتال لي 3 كار من الكابيتال تاعها.
خصهم هنا في عام يتحركوا باش يزيدوا في الكابيتال ولا باش يريقلوا هاد لاستياسيون باش يديباسيو لي 3 كار. واذا ما ديباساوش هذوك لي 3 كار من حق الشريك من الشركاء في الدعوه امام القضاء باش باش يحل هاد الشركه. بون عندنا لا سوسيتي اس بي ا la dissolution anticipée de la société par action est prononcée par l'Assemblée générale extraordinaire. Lorsque le nombre des actionnaires est réduit à un nombre inférieur à 7, tout actionnaire peut demander la dissolution judiciaire. Si des faits, des pertes constatées en fin d'exercice dans les documents comptables, la situation nette devient inférieure de le 1 quart du capital social, les dirigeants sont tenus dans les 3 mois qui suivent l'approbation des comptes ayant fait apparaître cette perte de convoquer un Ajax à l'effet de décider s'il y a lieu de prononcer à la dissolution anticipée de la société. المهم في الاس بي القرار تاع الحل تاع الاس بي هو من اختصاص لاسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير لاجاكس. الحالة الثانية إذا كان العدد تاعها منقسم من 7 خاطر هي لا كرياسيون تاعها ب7 وكثر. إذا كان منقسم ب7 من حق أي واحد مهتم يرفع دعوى قضائية باش يحلوا هذه المؤسسة. وهنا المحكمة غادي تعطيهم مهلة تاع 6 شهور على حسب القانون ما يقول. هو لارتيكل 715 bis 18 19 20 دو كود دو كوميرس. والارتيكل 594 يتكلم على هذه اللي نوليو لهذه الحالة اللي هنايا في نعطيهم مهلة تاع 6 شهور باش يريقلوا راسيا يزيدوا لي زاكسيونير الشركاء اللي كثرهم 7. وإذا ما زادوش هنا غادي تنحل المؤسسة لا اس بي اوتوماتيكمون. الحالة الزوجة في حالة ما كونسوما و3/4 من الكابيتال وعندهم 3 موا باش يديروا الاجاكس مور لاجيو. عندهم 3 موا باش يديروا الاجاكس بور يديروا لاجيو يديروا الاجاكس مور لاجيو مور لاسامبلي جينيرال يديروا لاسامبلي اكسترا اوردينير. شاولا عندهم 3 موا موراها باش يقرروا يا يحلوا المؤسسة يا يسيبوا لها حل. بصح في حالة هنا في هذا القانون 715 18 19 كنت تقراوه في كود دو كوميرس يقول لك خصهم في هذاك العام اللي موراه خصهم يريقلوا لا سياسيون تاعها بلي ريزيرف. المهم يطلعوا هذاك لو كابيتال واذا ما طلعوش الكابيتال يطبق عليهم لارتيكل 594. لو 594 هو اللي محدد الكابيتال تاع لي اس بي او وماشي بعيد تروح للحل بقرار عند العدالة والله اعلم. المهم لي زارتيكل ها هما هنا تقدروا توليو لهم 715 bis 18 bis 19 bis 20 بالكود دو كوميرس والارتيكل 594 اللي يتكلم على الكابيتال تاع الاس بي. نفوتوا للتيتر الزاوج وهو ليكيداسيون دو لا سوسيتي. ليكيداسيون دو لا سوسيتي عندنا الارتيكل 766 à 795 دو دروا دو كوميرس هو اللي يتكلم على لا ليكيداسيون. عندنا l'aspect juridique, la société est en liquidation dès l'instant de sa dissolution pour quelque cause que ce soit. Sa raison ou sa dénomination sociale est suivie de la mention société en liquidation. بون هنايا راه يقول لك باللي كي تكون المؤسسه تفوت للتصفيه خصها في الاسم تاعها في لا دينوميناسيون تاعها تتبع مؤسسه في حاله تصفيه ولا سوسيتي اون كال باغ اكزومبل صار الحياه اون ليكيداسيون ولا شركه ذات مسؤوليه محدوده الحياه في حاله تصفيه ولا في تصفيه. بون لا بيرسوناليتي مورال دو لا سوسيتي subsiste pour les besoins de la liquidation jusqu'à la clôture de celle-ci. المهم الحاله تاع البيرسوناليتي مورال تبقى بصفه شخص طبيعي حتى في احتياجات التصفيه حتى تتم لا كلوتير تاعها. لارتيكل 766 دي كود دو كوميرس هو اللي يتكلم على هذا. وعندنا لاك دو دونيميناسيون دي ليكيداتور quelle que soit sa forme est publié
dans le délai d'un mois dans un journal des annonces légales dans la wilaya du siège social. الليكيداتور يبيبلي لا ليكيداسيون تاع المؤسسه وعنده ان موا تاع ديلي باش يبيبليها في الجورنال تاع لي زانونس ليغال بوار. و il contient les indications suivantes وخصها يحط هاد المعلومات la raison sociale ou la dénomination sociale يحط la raison sociale اسم الشركه ولا الدينوميناسيون تاعها la forme de la société suivant la mention en liquidation يحط la forme تاعها صار اس بي ولا ويتبعها باللي راهي en liquidation le montant du capital social مبلغ تاع راس المال l'adresse du siège social المقر عنوان المقر الاجتماعي les numéros d'immatriculation de la société au registre du commerce numéro تاع registre commerce la cause de liquidation سبب التصفيه les noms prénoms IGL et domicile des liquidateurs les noms les prénoms تاع les liquidateurs كاين دي مؤسسه اللي يكونوا فيها اكثر من مصفيه وكاين مؤسسه اللي يكون فيها مصفي واحد. اذا كانت المؤسسه باش نزيدكم واحد المعلومه اذا كانوا الشركاء هما اللي قرروا يقدوا هما يديروا التصفيه برواحهم ولا يقدوا يعينوا مصفي ولا اكثر من مصفي باش يدير هذيك التصفيه. واذا كانت انحلت بقرار تاع المحكمه هي اللي تعين المصفي ولا تعين عده مصفين باش يقوموا بهذا التصفيه. علاش يقول لك يدير لي نون لي برينو تاع ولي دوميسيل تاعهم يدير اسم واللقب والعنوان تاع المصفي تاع المؤسسه. Le cas échéant, les limitations apportées à leur pouvoir وعندها مسؤولية تاعها محدودة في التصفية تاع المؤسسة. الليكيداتور عنده الحالة التصفية تاعه محدودة في التصفية تاع المؤسسة. وقال لك le lieu où la correspondance doit être adressée est celui où les actes et documents concernant la liquidation doivent être notifiés. المهم ويعطي العنوان وين يقدروا يتصلوا به وثاني العنوان وين راهم محطوطين الوثائق تاع التصفيه. هذا لارتيكل 767 دي كود دو كوميرس. وعندنا هنايا لا ديري دي موندا دي ليكيداتور نو بو excéder 3 ans. Toutefois, ce mandat peut être renouvelé par les associés ou le président du tribunal selon que le liquidateur a été nommé par les associés ou par décision de justice. L'article 785 du droit de commerce. هنا المدة محددة ب3 سنين تاع التصفية. وإلا فات هذه المدة يقدروا يزيدوا فيها بالقرار تاع الشركاء ولا بالقرار تاع المحكمة. وعندنا لاسبيكت كونطابل des opérations de liquidation. عندنا لي زوبيراسيون هنا غادي نفوتو في المجال المحاسبي كيفاش نكونطابيليزو لا ليكيداسيون تاع لونتربريز تاعنا. بون عندنا لي زوبيراسيون دو ليكيداسيون. عندنا لي زوبيراسيون دو ليكيداسيون consistant à faire l'inventaire des éléments d'actifs et de passifs pour établir le bilan, céder les éléments d'actifs pour les valeurs retenues, régler le passif exigible si les disponibilités sont insuffisantes pour payer les créanciers. Les associés qui sont indéfiniment et solidairement responsables doivent avancer les fonds pour contre l'insuffisance de l'actif. Présenter le bilan après liquidation. المهم هنا يقول لك خصك دير الانفونتير وتوجد بيلون يكون واجد بيلون قبل ما تفوت المرحله تاع التصفيه. نبيعوا لي زاكتيف تاعنا لي انفستيسمون تاعنا ولي ستوك تاعنا نبيعوهم. قال لك نريغلوا الباسيف اكزيجيب تاعنا لي فورنيسور تاعنا. قال لك الا كانت الميزانيه ما تسمحش هنا اوبليجي الشركاء باش يتحملوا المسؤوليه باش يريغلوا هاد لي دات تاع هاد لي فورنيسور. وقال لك بريزونتي لو بيلون ابري ليكيداسيون توجد البيلون ابري ليكيداسيون. عندنا لو بيلون ابري ليكيداسيون بو بريزونتي دو سيتوياسيون. البيلون ابري ليكيداسيون يقدم زوج تاع سيتوياسيون. لاكتيف نت اي سوبيريور او كابيتال. دون سو كا il y a bonnet de liquidation. L'actif net est inférieur au capital. Dans ce cas, il y a malais de liquidation. Les écritures constateront nécessairement les droits des associés sur le capital et les réserves. Bon, la participation des associés aux pertes. Bon, il y a l'actif
كثر من الكابيتال سوسيال. الى عطانا الاكتيف ابري ليكيداسيون، الى عطانا الاكتيف كثر من الكابيتال سوسيال، هنا راه عندنا بوني دو ليكيداسيون كيما شغل بونيفيس بينيفيس على ليكيداسيون. واذا كان عندنا لاكتيف قل من الكابيتال، هنا راه عندنا ديفيسيت مالي دو ليكيداسيون. قالك لي زيكريتير كونستاترون نيسيسيرمون قالك كيما نقولوا لا كونطابيليزاسيون تاع لي زيكريتير واجبه لينا. لي دروا دي زاسوسي سير لو كابيتال اي لو ريزيرف، عندهم لي زاسوسي عندهم حق في الكابيتال وعندهم في لي ريزيرف. لا بارتيسيباسيون دي زاسوسي او بات، وعاوتاني المشاركه تاع لي زاسوسي في الخساره. بيقولوا هذه عندنا هنا ليكزومبل. عندنا جبت لكم هنا اكزومبل باش جبنا عندنا ليكزومبل، درت لكم اكزومبل تاع صار، وتقريبا التصفيه بين الصار ولا الاس بي ولا كيف ما كانش واحد الاختلاف كبير. المهم انا جبت لكم هنا اكزومبل غادي نقراوه ان شاء الله ونحلوه اونصومبل، ونوريكم كاع لي بروسيدير تاع التصفيه كيفاش تفوت من البيلون تاع اللي بداوه قبل التصفيه حتى للتصفيه، وان شاء الله نستفادوا كاع كيما قال لك واحد. هذا ليكزومبل عندنا لا سوسيتي صار الحياه اي كومبوزي دو دو اسوسي محمد اي رضا qui détiennent le capital dans les proportions suivantes. محمد عنده 1,210,000 دينار ورضا عنده 800,000 دينار. Le bilan de la société صار الحياة se présentait au moment de la décision de dissolution comme suite. قال لك البيلون تاع صار الحياة راه كيما قدموه كيما دروك قبل التصفيه. قبل التصفيه كان هذا هو البيلون تاعهم اللي داروا الجلب لي زانفونتير كلش، هذا هو البيلون اللي وجدوه قبل التصفيه. بون عندنا لاكتيف اكتيف نو كورونت، عندنا ماتيريال اوتياج 694,000، l'amortissement provision 416,400، net 277,600. عندنا ماتيريال دو ترونسبور 950,000، l'amortissement 474,000، le reste 475,000. عندنا l'amortissement 475,000 وهنا 475,000. 218,02 matériel de bureau عندنا 92,000، l'amortissement 25,760، net 66,240. عندنا l'actif courant عندنا 300 ولا 30 stock de marchandises، عندنا 723,500، la provision تاع 2100، بقات لنا في النت 728,400. عندنا 411 كليون 54,800 كليون ايفي ا ريسيفوار 413 11,600. عندنا 512 بنك فيها 700,450. عندنا 530 لاكيس فيها 13,790. الباسيف عندنا لو 101 كابيتال سوسيال 2 مليون، لو 12 ريزيلتا دو ليكزيرسيس ديفيسيتير 165,000، هنا راهي في الديبي الكونت 12 راهي ديفيسيتير. لو 401 فورنيسور عندنا 420,000. عندنا لو كونت 455,01 اسوسي محمد فيه 25,800، وعندنا لو 455,02 اسوسي اللي فيه 40,080 افيك ان توتال باسيف تاع 2,380,880 و اكتيف 2,320,880. والتوتال تاع البري 3,240,140 ولي زامورتيسمون لا بروفيزيون عندنا 919,260. بون قال لك لي زوبيراسيون دو ليكيداسيون ها هما. عندنا ماتيريال اوتياج فوندي ا 285,000، ماتيريال اوتياج هذا نباع ب 285,000. ماتيريال دو ترونسبور فوندي ا 520,000 دينار. الماتيريال دو بيرو فوندي ا 58,000 دينار. ستوك دو مارشانديز فوندي ا 766,000 دينار. créance client recouvré 54,000 دينار et 800 دينار irrécouvrable. recouvré وغير داروا recouvrement غير تاع 54,000 بصح 800,000 ما تريكوفراتش مشات كيما قال لك الواحد. لي كليون اون بي تو لي زيفي ا ريسيفوار افيك ان شيك بونكير. لي زيفي تاعنا اللي راهم عندنا هنايا خلصوهم كاع لي كليون بشيك بونكير عطاو ليكيداتير. لي فورنيسور ريغلي بور 420,000 خلصوا الفورنيسور تاعنا. لا سوم دو لا كاس فيرسي او كونت بونكير، الدراهم اللي كانوا في لا كاس فيرسي في الكونت بونكير
ولي زونورير دو ليكيداسيون 24000 ديال الاتعاب كما قال لك المصفي 24000 دينار. travail à faire comptabiliser les opérations de liquidation de société صالح الحياة. بون لا سوليسيون عندنا هنايا، شوفوا لا سوليسيون تاعنا نطلع لكم هنا باش تشوفوا مليح. عندنا الاولى شنديرو ريانتيغراسيون تاع لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون، ريانتيغريو لي زامورتيسمون تاعنا ولي بروفيزيون تاعنا اللي راهم في البيلون. هادو ريانتيغريوهم، هادو يتريانتيغريو لي كونت برينسيبال تاعهم. باغ اكزومبل هنايا ها 2815 لامورتيسمون ماتريال اوتياج عندي 416400، هذا 416400. 2881 amortissement matériel de transport 475 000. 2882 amortissement matériel de bureau 25 760. 390 amortissement de صافي الله يرضي هذه provision ماشي amortissement provision خوتي يسمحوا لي. ودي فوا على بالكم جماعه في الهضره دي فوا نتخربق باش نقول حاجه سمحوا لي دي فوا في ليكرا كي نغلط ولا سمحوا لي. عندنا لا بروفيزيون دو مارشانديز عندنا 2100 ها هما هنايا لي كونستاتاسيون تاعنا، هادو نديبيتيهم درك هما اوتوماتيكمون حنا في لا كونستاتاسيون تاعنا في لا كونطابيليتي لامورتيسمون ماشي غادي نديبيتيو 28 ونكريديتيو 682 الدوطاسيون امورتيسمون ولا بروفيزيون، لا نديبيتيوها ونكريديتيوهم يكونوا مكريديتين ب 28. هنا غادي نديبيتيوهم نسولديهم باش نسولديهم بلي كونت برينسيبال تاعهم تاع لي par exemple 215 matériel outillage, 218 matériel de transport, 218 02 matériel de bureau 21 000, marchandises 300 000. غادي نصورديهم بلي كونت تاعهم. دروك هنا لي كونت تاعهم انا كانوا فيهم 694 000 في الديبي، وعاودك هنايا غادي نكريديتيهم فوتهم بالكريدي بلي زامورتيسمون تاعهم، غادي تولي لي فيهم هاد لا فالور، يوليو لي بهاد القيمه. هما هادي وهادي. دوك في الديبي راهم هنا، وهذا راه في الكونط تاع لامورتيسمون راه في 28، وهذا راه في 215، وهذا راه في 28 راه في لامورتيسمون. دوك نسولدي انا ال 28 تاعي اللي راه عندي نسولديه، راه عندي انا كريديتير نسولدي، راه عندي ديبيتير وراه عندي كريديتير نديبيتيه ونكريديتي 680 215 يتولي السولد تاع في 215 يولي هاد السولد. هادو دوك راه في ال 28 في البيلون، وهادو راهم في لي كونت برينسيبال تاع في لي كونت تاع لي انفستيسمون تاعهم 215 218 وهادو راهم في 28 راهم في لي زامورتيسمون، هادو راهم في الكريدي وهادو راهم في الديبي. دوك انا نسولدي لي 28 تاعي، كي نسولديهم الكونت اوتوماتيكمون هذا 694 نقلع منه هذا يولي 270. المهم انا مساله راهي مفهومه خوتي، نورمالمون مفهومه. من بعد نديرو الطابلو داناليز لي ريزيلطا دو ليكيداسيون، نديرو الطابلو تاع لي داناليز لي ريزيلطا دو ليكيداسيون، نحلو النتائج تاع التصفيه. بو عندنا لي بيلي تاع لي كونت تاعنا هما في البريمير كاز. دوزيام كاز عندنا فالور كونطابل نت، لا فالور كونطابل نت، وعندنا لو بري دو ليكيداسيون، وعندنا بوني ولا مالي، بينيفيس ولا بيرت في هاد لوبيراسيون، يا فايده يا خساره، وحده من زوج. بو عندنا الماتريال اوتياج، ها هو ماتريال اوتياج تاعنا. دوك حنا اوتوماتيكمون كان 694، ومن بعد قلعنا منه لامورتيسمون، هنا رانا كريديناه ب 416400، ها هي ب 416400 بقات فيه 217600، ها هي نحطها هنايا، ها هي 217600. شحال بعته ب 285000، ها هي لافون تاعها 285000، عاود نحطها هنايا. لا ديفيرونس اللي بيناتهم 7400، ها هي لا بون تما ديت فيه فايده. هو مقيوم عليا في فالور كونطابل 217600، وفي البري ليكيداسيون قام عليا ب 7400. عندنا ماتيريال دو ترونسبور كذلك، عندنا ثاني بوني. انا في الكال الاول راني فهمتكم كيفاش لافير. ماتيريال دو ترونسبور هذاك الماتيريال دو بيرو عاوتاني كيف عندي هنايا مالي، لخاطر هو مقيوم عليا ب 66240 لا فالور كونطابل نت، وبعتها هنا ب 58000، خسرت فيه 8240. ها هي ولا هنايا مقيوم عليا ب 66240 وبعته ب 58000. ها شحال بعته ماتريال دو بيرو، تما خسرت فيه 8240. عندي المارشانديز 721400 بعتها ب 766000، هاي لا 44600. هادي 721400
لا فالور تاع لا مارشانديز 723000 ونقلع منها لا بروفيزيون 721400 خاطر كي يفوت لا بروفيزيون هنايا اوتوماتيكمون غادي تصود غادي طيح من لا فالور تاعها تولي في لا فالور نيت اللي في البينو. عندي بونيز عندي هنايا الكليون عندي 54800 و لو بري دو ليكيداسيون 54000 800 راني خاسر 800 مالي عندي مالي تاع 800 دينار خاطر علاش ريكوفرومون انا درت غير 54000 هنايا دايرينها لي هنايا الكريونس كليون ريكوفري 54000 اي 800 دينار اي ريكوفرا ما قدوش يكوفريوها لي فيها روسيفوار فاتو كونت لي خلصوني بالشيك تاعهم هاي 11600 هنايا درك 97000 بليس موان 9040 هاي الريزيلتا دو ليكيداسيون عندي 97000 موان 9040 الريزيلتا نت دو ليكيداسيون ندير 87960 هذا موا هذا ها هو البوني موا الماري البينيفيس موا البيرت تعطيني 87500 عاودك الريزيلتا نت ندي هذا 87500 نقلع منه لي فري تاع لي زونورات تاع ليكيداتير هاي 24000 خصنا نخلصو عاود هو تاني لي زونورات دو ليكيداسيون عندنا 63960 لي زيكريتير دو ليكيداسيون ها هما نديبيتي لا بونك بلي بري اللي بعت بيهم ونكريديتي ونصولدي لي كونت داكتيف تاعي حتى ل 530 ها هما لي كونت داكتيف كاع نصولديهم هادو بلي بري تاعهم هادو كاع نصولديهم نخلي غير لا بونك وحتى لاكاس تصولدا معاهم كاع هادو يتصولداو ها هما نصولديهم هنايا و لو بري اللي نديره في لاصوم اللي نديبيتيها في لابونك هي الدراهم اللي دخلوني هادو عندي هادي 1694 ونزيد لها هادي تاع لاكاس هاي في لاكاس 13790 خاطر تفارسات في لابونك غادي نديروها دروك قدامكم باش تتاكدوا. عندي لاصوم اللي بعت بها هي اللي بعت بها لاكتيف تاعي ندير كوبي نحطها هنا وندير كولي نعاود نزيد لها لاصوم نكبر لكم هنا باش تشوفوا نزيدو الدراهم اللي كانوا في لاكاس اللي رفاسيتهم انا لابون خاطر تفرساو في لابون كوبي هذا قالك هنايا لاسوم دو لاكاس فيرسي او كونت بونكير لاسوم اللي كانت في لاكاس فيرسي في الكونت بونكير عاود كولي استغفر الله يا ربي كوبي كولي كون ندير هادي بليس هادي 1,708,390 هاي لا 1,708,390 1,708,390 هاد لا ديفيرونس اللي باش نصولدي لي كونت تاعي هي الريزيلتا دو ليكيداسيون تفوت في 123 خاطر هادو صولديتهم بلي فالور تاعهم هادو ولا ديفيرونس هي اللي تفوت في 123 هاي الريزيلتا دو ليكيداسيون 87960 هنا مسألة مفهومة خاطر غادي نصولدي لاكاس نصولدي لي كليون فيها رسوبة نصولدي كليون كاع لاكتيف تاعي نصولديه ما يبقاش نصولدي 215 خاطر بعت كلشي ماتريال دو ترونسبور ماتريال دو بيرو مارشانديز لا ديفيرونس تفوت 87960 ها هي 87960 ها هي باينة هنايا 97 موان 9000 تعطينا 87960 هي اللي فتح لي هنايا ريزيلتا دو ليكيداسيون. بون يبقى لي فورنيسور خلصت الفورنيسور 400 نديبيتيه ب 420000 ونكريديتي لي زونورير دو ليكيداسيون تاع 24000 نكريديتيهم ب 123 بالريزيلتا دو ليكيداسيون. منستعملش انا لي كونت دو شارج دروك ولا لي كونت دو برودوي خاطر راني في ليكيداسيون نصولدي نديبيتي 123 ونكريديتي لا بونك ب 444000 بلا توتاليتي تاعهم كون ندير 420000 موان 24 بليس 24000 تعطيك 444000 نعاود نكريديتي لا بونك
تما لا بونك راه عندي فيه درك هاد الصول 700,000 وزدت له هذا 1,700,000 890 وقلعت منه 444,000 اللي خلصت بها لونورا لي زونورا تاع ليكيداتور وخلصت بها الفورنيسور ولي زونورار يفوتو في 123 في الريزلتا د ليكيداسيون. لي غرون ليف تاعي ها هما لي غرون ليف اي بيلون ابري ليكيداسيون ها هما. انا ديت اللي مصولين قلعتهم ديت غير اللي فيهم لي صول. قال لي كابيتال سوسيال ما خرجتش فيها هو. قالت لي الريزلتا ديفيسيت 165 ها هي وبقى لي الريزلتا دو ليكيداسيون ها هي 63960 فيها 87960 ها هي في الديبي وين راهي 87960 وفيها 24000 في الكريدي ها هي 87960 في 24000 اللي مديتها تاع لي زونيرا ها هي. بقى لي الصوت فيها 63960 بقى لي اسوسي لي كونت اسوسي لي فيه 4080 وبقى لي الكونت اسوسي محمد فيه 25800 وبقات لي لا بون فيها 1 مليون فيها الصوت تاع 1,964,840 ها هي الصوت اللي كان عندي في البيلون. ها هي لي زوبيراسيون تاع البيلي بعتهم باش بعت لاكتيف تاعي ها هما. وهادو اللي باش خلصت فورنيسور خلصت لي فورنيسور يبقى لي الصولد هذا 1,940. البيلون ابري ليكيداسيون ها هو تبقى فيه هنا 512 خاطر لاكتيف كاع مشى في لي زينفستيسمون بقات لي غير لابون. ويبقى لي كابيتال سوسيال فيه 2 مليون. يبقى لي ريزيلتا دو ليكزارسيس ديفيسيت اللي راه جايني من البيلون في الاول ها هو ها هي ديفيسيت راه في الديبي في الدوز 165,000. ويبقى لي فيه لي كونت اسوسي اللي ثانيهم جايين في البيلون وتبقى لي ريزيلتا دو ليكيداسيون 63960 هذه هي 63960. وهادو لي كونت اسوسي هادو راهم جايين في البيلون في من الاول هادو باش تكونوا على علم. الاول تاع الديبار قبل ما نقلع الليكيداسيون كانوا فيها هما هنايا كاع كيما راهم هادو ابار فورنيسور اللي مشى خلصته بصح هادو هاد لي دو وهاد لي دو يبقاو لي بصح دوك تا هما يمشيو دوك نشوفوهم ايطاب بار ايطاب. ها هما ها التوتال اكتيف ها التوتال باسيف تاعي. قال لك دوك ديتيرميناسيون لي دروا دي زاسوسي خصنا ديتيرمينيو لي دروا تاع لي زاسوسي. بون عندنا الريبارتيسيون دي بير تاع 165,000 هاد لا بير خصها تقسم على لي زاسوسي خصهم يتحملوها وما يخلصوها. بون عندنا كابيتال سوسيال فيه 2 مليون دو دينار. بار محمد لابار تاع محمد فيها 1,200,000 يعني عندها 800,000 دينار. محمد عنده 165,000 ديفيزي بار ملتيبلي بار 2 ديفيزي بار 20 تكون نديرو 1,200,000 سير 2 مليون تعطينا 12 سير 20 تعطينا نطيحو في بارطاج بروبورسيونال. المهم درنا بارطاج بروبورسيونال ولا تقدروا ديروا البارطاج بار اكسيون. انا غير باش نسهل لكم الامور درت لكم بارطاج بروبورسيونال هنا باش نسهل لكم الامور. المهم كل واحد يدي على حسب النسبه تاعه يتحمل الخساره على حسب النسبه تاع المشاركه تاعه على حسب المشاركه تاعه في راس المال على حسب ليزاكسيون تاعه. هذا عنده 99,000 ها هي وهذا عنده 66,000. محمد عنده 99,000 ومحمد عنده 66,000 وتفوت في الكونت ليكيداسيون اسوسي محمد كونت ليكيداسيون اسوسي محمد ونصور لي الدوز تاعي ريزيلتا دو ليكزارسيس 165 يعني نكريديتيها خاطر هنا راه ديبيتور دوك نكريديتيها دوك هذا يطير صايب ما يبقاش يبقاو في هادو 455 020 كونت ليكيداسيون تاع محمد والاخر كونت ليكيداسيون تاع علي. عندنا دوك الريبارتيسيون دو ريزيلتا دو ليكيداسيون بونيس افيك لا ميم ميثود تاع 12 سير 20 8 سير 20. دوك بقات لنا الريزيلتا دو ليكيداسيون هذه هي ريزيلتا دو ليكيداسيون 123 اللي راهي عندي هنا في 63960 اللي خرجت لي في البيلون تاع ليكيداسيون البيلون ابري ليكيداسيون. هذاك نريبارتيها عليهم بروبورسيونيلمون. ها ولا كونت ليكيداسيون اسوسي يدي 38376 ومحمد وعلي عاود يدي 25584. دوك 123 تصولات و12 تصولالي مسألة مفروغ منها هي مصولين. المهم دوك ترونسفير دي كونت كورون لي زاسوسي خصنا نديرو ترونسفير تاع لي كونت كورون تاع لي زاسوسي هادو اللي راهم عندي في البيلون لي ترونسفير هادو لي كونت داسوسي تاعهم لي كونت كورون تاعهم هذا فيه 25800 وهذا فيه 40080. هو 25800 40800 وين نديهم كونت ليكيداسيون اسوسي محمد اسوسي لي 25800 40800 دوك هادو سايت سولداو لي ما بقاوش في البيل
هادو سولداو، هادو لي كونت اسوسي سولداو. دوك الريبارتيسيون تاع الكابيتال، الكابيتال وين نديه؟ الكابيتال عندي 2 مليون، هاي لهنا 2 مليون، وين نديها 2 مليون؟ نديها الكونت نديها الكونت اسوسي اوبيراسيون سور كابيتال لو 456 01 و 456 02. هذاك دا لابار تاعها هي 1 مليون 200 من الكابيتال، وعلي دا لابار تاعها 800,000 ونسولدي لو 101 تاعي، نسولدي الكابيتال صاي دوك 101 ما بقاش، بقات لي 456 و 456 02. بون لو غرون ليف ابري سي اوبيراسيون، دوك نشوف لي غرون ليف تاعي ابري هاد لي زوبيراسيون. عندنا اسوسي اوبيراسيون سور كابيتال، هاي 1 مليون 200 تاع الكابيتال اللي قسمناه. عندنا الكونت كونت ليكيداسيون محمد فيه 99,000 وفي الكريدي عندها 38,376 25,800. هذا كونت ليكيداسيون محمد. غادي نوريكم ملي جبناهم هاد لي 99,000. هاي 99,000 كونت ليكيداسيون تاع محمد اللي صولينا بها الريزلتا بيرت تاع 165,000. هاي في الدي بي، هاي لهنا في الدي بي. وزدنا تاع البوني الريزلتا ليكيداسيون 38,376، ها هي 38,376. وزدنا 25,800 ملي صولينا بها الكونت لاسوسي تاعه 25,800. ها هي كونت ليكيداسيون راه عندي في الكريدي صولديت هذا بهذا 25,800. ها هي 25,800. شحال بقى لي عندها صول 34,824. كونت ليكيداسيون علي كيف عندها 336,000 صول. لا ميم اوبيراسيون كيما اللي شفناها دروك مع كيما محمد. هاهي 33,600. وبقاو لي هاد لي كونت 456 01 456 02 او اسوسي اوبيراسيون سور كابيتال. بون ديتيرميناسيون لي دروا نيت ديزاسوسي. نديرو اسوسي اوبيراسيون دو كابيتال 34,824. هذا لو سولد. دوك راه عندي هذا ديبيتور، نديه اسوسي اوبيراسيون سور كابيتال، نديه هنايا هذا نسولدي هادو نسولديهم، هادو زوج نسولديهم. ها هما 455 020 و 457 021. هنا راه عندي ديبيتور نسولديهم بهادو بكونت اوبيراسيون سور كابيتال. دوك شحال كيوليو لي دروك يوليو لي هاد يبقاو لي غير هادو مشاو صاي، يبقاو لي غير هادو دروك، يبقاو لي غير هادو دو كونت. ها هو بقات 1 مليون 200 راهي في الكريدي، وزاد رفد هادي 34,824 في الديبي. وعاودك هذا كان عنده 800 وزاد رفد هادي 336 الديبي. شحال بقى فيهم لي صوت؟ قالك البيلون ابري ديتيرميناسيون دي دروا دي زاسوسي. البيلون بعد ما نديرو لا ديتيرميناسيون تاع لي دروا اسوسي فيه 512 هو اللي راه باقي فيه، وبقاو فيه هادو. خاطر 512 راه عاد ما خربناش فيه، راه عاد الكونت كونت بونكير عاد هو ما توشيناش كاع في هاد لي زوبيراسيون. شحال فيه؟ 1 مليون 665 167. ها هي، و 799 664. ها هي، و 512 مازال هو 1 مليون 964 840. ها هو اللي بعنا 512. ها هو 1 مليون 964 840. هذا الصوت اللي كان فيه. هذا لا فالور اللي بعنا بها الدرا اللي بعنا بها لاكتيف تاعنا. وهذه لا فالور، ايوا ها روحي والله هذه لا فالور اللي خلصنا بها القيمه اللي خلصنا بها لي فورنيسور تاعنا، بقات فيها 1 مليون 964. ما زدناش توشيناها ولا. درك هنا يطلع لي هنا في البيلون ابري ديتيرميناسيون دي دروا دي زاسوسي. ها هو 1 مليون 964 840. وهادو لي صوت تا وحدو راكو شايفين ملي كي جبناهم. هذا 1 مليون محمد عنده 1 مليون 165 179 وعلي عنده 799 664. قالك الريغلومون دي زاسوسي بار شيك بونكير. كي خلصنا دوك نسولديو لي كونت تاعنا هادو، نسولديهم مع بعضهم. هذا راهم في الديبي وهذا راهم في الكريدي. بعد الكريديتي هادو وديبيتي هادو في الريغلومون كي نخلصهم. ها محمد 1 مليون 165. ها ولا تصاوب الكونت تاعه كونت اوبيراسيون سور كابيتال 1 مليون 165. وعلي دراهمه 799 664. ولا بونك تصولدات 1 مليون 964 840. ها هي، ها مالا لي كونت تاعو هادو قاع صولدي. دوك ما بقاش بيلون ولونتربريز بلعت والله يعاود. المهم ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هذا هو ليسونسيال، ولا تبان لي حاجه سهله ماشي حاجه واعره.
وانا عطيتكم ان تيت اكزومبل تاع الصار هكا، اكزومبل سامبل باش يجيكم تاني ساهل، وان شاء الله نكونوا كاع استفدنا. وش نقول لكم، الا غلطنا ولا خطأنا ولا سمحوا لنا، كونوا متأكدين بلي ماناش متعمدين في هذاك الخطأ تاعنا. وان شاء الله دوك كملنا مع لا كونطابيليتي دي سوسيتي، وباش بناس في الحقيقه كلش، باش بناس كاع كلش. المهم عطيتكم شويه شويه كيما قالت من اللي كاين، عطيتكم اللي نعرفه من اللي كاين. كيما قال لك واحد ما يعرفش كل شيء، بصح عطيتكم قد اللي نعرفه من اللي كاين. هي بحر كيما قال لك الواحد، لا كونطابيليتي هذه بحر، هذه لا كونطابيليتي دي سوسيتي كنت تدخل فيها والله لا بحر. المهم خير الكلام كما قال لكم، خير ما نختم به الكلام. وقبل ما نختم، إن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وإن أصبت فهذا توفيق من الله. وخير ما نختم به الكلام، سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من سار في دربه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصحة رمضانكم أرافونس، ودعونا معكم ربي.